بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الخلق سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى السلام. أهلا بكم أعزائي المشاهدين في فيديو جديد. والله وحشتوني جدا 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 جدا، ولكن الفترة اللي أنا غبت فيها دي كانت غصب عني وما كانتش بإرادتي طبعا، لأني تعرضت لتعب صحي جامد جدا أدى على تعب نفسي. فالحمد لله رب العالمين، بفضل ربنا سبحانه وتعالى وبفضل دعواتكم ليا الحمد لله تعافيت وبتعافى، وان شاء الله هتعافى اكتر واكتر، وهرجع لكم بفيديوهات جميلة جدا ورموز هنفسرها مع بعض لتفسير الرؤى والاحلام. ولكن بداية انتوا وحشتوني جدا جدا، وقبل ما اتكلم في اي حاجة زي ما متعودين ان احنا نكثر من الصلاة على الرسول صلى الله عليه وسلم عليه افضل الصلاة وازكى السلام. انا طبعا غبت عن الفيديوهات وتسجيل الفيديوهات، ولكن ما غبتش عنكم ان انا كنت متابعة القناة، وكنت بفسر احلامكم الجميلة، وكنت ببشركم وكنت بحذركم من بعض الامور في الرؤى والاحلام. فان شاء الله باذن الله المرحلة اللي جاية او الفترة اللي جاية هنتواصل اكتر واكتر مع بعض، وان شاء الله هفسر لكم كل احلامكم واقول لكم رموز وتفسيرها في الرؤى والأحلام بيكون ايه. ولكن بداية ما تنسوش الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس والشير للفيديو ولايكات يا حبايبي، علشان ان شاء الله بإذن الله الكل يستفيد. النهاردة هتكلم عن موضوع مختلف تماما ورمز مهم جدا، وربما يكون كثير من الناس بيحلم بيه او يعني بيحس بيه في المنام، ولكن ما بيعرفش تفسيره ايه، وهو الكحة او السعال في المنام. الكحة او السعال في المنام ليها تأويلات كثيرة جدا، وانا هقول بعض تأويلاتها المهمة في الفيديو ده، لان طبعا زي ما احنا عارفين اي رمز ما بيبقاش ثابت لكل الاشخاص. اولا الرمز بيفسر على حسب حالة الرائي، وعلى حسب حالته الاجتماعية وظروفه وحياته بتكون عاملة ازاي. هل بيعاني من حاجة معينة، من هم معين، من كرب معين. فهنا ان شاء الله الرمز ده انا هفسر هذا الرمز، ولكن طبعا تفسيره مش لكل الاشخاص. هقول بعض التأويل المهمة في رمز الكحة او السعال في المنام بتدل على ايه. طيب بداية الكحة، لو حد شاف نفسه ان هو بيكح او بيسعل في المنام، ده احيانا بيدل على ان صاحب المنام دائم الشكوى، يعني بيقعد يشكي عن حاله للاخرين، عن همه، عن همومه، عن كروبه، وعن مشاكله. دائم الشكوى، ما بيبطلش شكوى عن حياته للي حواليه. احيانا برضو الكحة او السعال في المنام بتحذر او بتكون تحذير من الله سبحانه وتعالى للرائي ان هو داخل على مرحلة في حياته تعب وهموم وكروب. يعني اذا كان الرائي في الوقت دوت داخل على امر معين، ممكن يكون لو شاف نفسه ان هو بيكح او بيسعل في المنام، يكون الامر دوت هيجلب عليه بعض الهموم وبعض الكروب. فدي بتبقى رؤية تحذيرية من الله سبحانه وتعالى. وطبعا احنا عارفين ان ده داء، وربنا بيدي مع الداء الدواء، والدواء بتاع هذه الامور او التنبيهات او التحذيرات هي كثرة الدعاء لله عشان ربنا يرفع عنا البلاء. طيب ايه تاني؟ هو ربما تأويل الكحة والسعال ايضا بيكون ان صاحب المنام نفسه هيتعرض لكثرة الكلام والقيل والقال الغير لائق. يعني في حد هيتكلم في حقه بالباطل، كلام غير لائق، هيقول عليه أقاويل وكلام ما حصلتش، تهم هو هيتهم بيها، ولكن للأسف الشديد كلها باطلة. وإن طبعا الأشخاص اللي بيعملوا كده خبثاء عايزين يوقعوا الرائي في كثرة الكلام والمشاكل والهموم. فهنا دي أيضا من الرؤى التحذيرية. فلما يجي لنا رؤية زي دي أو منام زي ده، على الرأي ان هو ينتبه وياخد باله وحذره، وايضا كثرة الدعاء والاستغفار عشان رفع هذا البلاء. طيب ايه تاني ممكن يكون الكحة والسعال في المنام
بتدل على ان صاحب الرؤية هو نفسه اللي هيتكلم على الاخرين او عن الاخرين بكلام بذيء، بكلام ما حصلش، بكلام وقيل وقال ايضا بالباطل. يا اما الكحة زي ما احنا فسرنا في الرمز اللي فات هيتقال على الرأي كلام وحش وكلام بذيء، يا اما هو نفسه على حسب شخصية الرأي بقى هو نفسه اللي هيتكلم عن الآخرين بكلام بذيء جدا، بكلام باطل، بكلام ما حصلش، هيتهم اللي حواليه أو هيتهم الآخرين أو هيتهم شخص معين بكلام ما صدرش من هذا الشخص. فهنا عليه التنبيه والحذر، لأن هنا عقاب الأمور ديت بتبقى عقابها شديد جدا من الله سبحانه وتعالى، لدرجة ان ممكن الرأي يتكلم بكلام يوصل لسلاطة اللسان للعيب وللحرام وللشتايم لا قدر الله، لحاجات امور هو في غنى عنها. عليه ان هو يحذر، لان الامور دي بتبقى باطلة وحرام وما يصحش ان احنا نعملها مع الاخرين. طيب ايضا الكحة او السعال في المنام بتدل على ان لو حد شاف في منامه ان شخص امامه هو اللي بيسعل او بيكح امامه او في وشه، هنا بيكون تحذير لصاحب المنام ان الشخص اللي امامك ده، خصوصا لو كان معروف ان الشخص اللي امامك دوت هيدخلك في امور كلها باطلة، هيدخلك في مواضيع وحوارات ومشاكل وهموم انت في غنى عنها. فاحذر لو انت عارف الشخص اللي امامك دوت وبتتعامل معاه، وربما يكون من العائلة، من الاسرة، من المعارف، من الاقارب، في الشغل، فاحذر ان الشخص اللي بيكح قدامك دوت او بيسول قدامك دوت ان هو شخص هيدخلك في حوارات ومشاكل وهموم كبيرة جدا، فعليك الحذر من هذا الشخص. طيب ايه تاني ممكن يكون؟ طب لو الشخص ده مجهول، يبقى في امر مجهول هيحصل لك، خد برضو حذرك في امر مجهول من حد انت مديله الامان قوي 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 ومش مصدق عليه ان هو ممكن يضرك في يوم من الايام، ان هو ممكن يدخلك ايضا في مشاكل وهموم. ده لو الشخص مجهول ومش معروف، او هتصادف حد جديد في حياتك برضو هيدخلك في امور كلها حوارات ومشاكل وهموم، وممكن يجيب لك لحد عندك كده بكلام بذيء، كروب انت ممكن تتحط فيها. فانت هنا عليك التحذير وعليك ان انت تاخد حذرك وكثرة الدعاء لله. طيب اخر حاجة معانا بقى للكحة، وقيل عن كثير من العلماء او المعبرين في عالم الرؤى والاحلام ان الكحة او السعال لدرجة الشرقة يبقى موت صاحب المنام لا قدر الله. يعني لو حد شاف نفسه ان هو بيكح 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 جامد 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 لدرجة الشرقة، وصلت للشرقة وانتهى المنام وهو عنده الكحة وما زالت عنده وهو شرق في المنام، يبقى ده موت صاحب المنام لا قدر الله. فهنا عليه بقى بكثرة الدعاء لله والاستغفار والعبادة والصلاة والدعاء بصلاح الأحوال. كده الفيديو بتاعي بيكون خلص، وأتمنى من الله سبحانه وتعالى ان هو يكون عجبكم وأفادكم، وما تنسوش الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس وشير للفيديو ولايكات يا حبايبي، عشان ان شاء الله الكل يستفيد من هذا العلم النفيس. طبعا ان شاء الله بإذن الله الفترة القادمة ربنا يقدرني واعمل فيديوهات اكتر واكتر، واتكلم عن رموز مهمة جدا جدا بتظهر في عالم الرؤى والاحلام لبعض الاشخاص هم بيقوموا من المنام مش عارفين ايه معنى الرمز ده وبيحتاروا. ان شاء الله هنوضح كل الرموز، ولو حد عنده رمز محيره او حاجة عايز يعرفها في عالم الرؤى والاحلام يكتبها لي في التعليقات، وان شاء الله باذن الله هعمل له فيديو مخصوص للرمز اللي انت عايز او اللي انت عايزة تعرفيه معناه ايه. كده وصلت لنهاية الفيديو،
وأتمنى من الله سبحانه وتعالى إنه يكون أعجبكم وأفادكم، وأشوفكم في فيديو جديد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.